تعنيت، لابن امي تعنيت. يلج يمه ويقول مرتي موش بالبيت. لا يا جرح يا اللي جابت امي، اوف يمه شو اسوي حبيبه يا يمه، الله ابويا شو اسوي انا جاي لبيتك شو اسوي. ايه ابويا شفت حزين وطار عقلي، الله ابويا ظلي ما حد ندهلي وقال ظلي. ابويا جنهم غربة جنهم عيني. اوف يمه تابعتكم على ريحة امي تابعتكم، ولك جني غريبة مع اختكم. طيب مجاورتكم مجاورتكم، انا لمن بعد يا اخويا مجاورتكم. ابويا ما تردون اختكم، ما دام ما تردون اختكم. يما مرم يلج مثوب قلبي. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.